الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 20 من يونيو، الجيش الروسي يواصل تقدمه في مدينة لمن شمالا وشرقا، فيما الوحدات الروسية الأخرى تتمكن من الضغط والسيطرة على إحدى البلدات في اتجاه كراماتورسك. كذلك العمل مستمر في شمال جبهة كوبيانسك. وفي المقابل الوحدات الأوكرانية تواصل شن هجماتها في زابوروجي، فيما الروس يتقدمون أيضا في جبهة بوكروفاسك. عمليات كثيرة، تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ مباشرة بما أحرزه الجيش الروسي من تقدم في مدينة لمن. سأتحدث عن نسبة السيطرة المئوية. تأكدوا مشاهدته للنهاية ومشاركته ليستفيد الأصدقاء. في الجهة الشمالية الوحدات الروسية ثبتت سيطرتها في هذه المنطقة الموجودة هنا أمامكم باللون الزهري. كما تلاحظون جرى السيطرة على طول هذه الشوارع الموجودة هنا. هذا هو الشارع الأول، هذا الثاني، الثالث، والمنطقة الموجودة هنا. فرضت الوحدات الروسية سيطرتها بعمق 820 مترا بامتداد 920 مترا. العمليات الروسية مستمرة في هذه المنطقة. وإن كنتم تلاحظون يعني الشكل مقاول النطاق العمراني لمدينة ليمن مختلف. يعني هنا القوات الروسية أقرب إلى الجزء الأخير من المدينة، فيما القوات الروسية بعيدة عن هذا الجزء الأخير. أيضا فيما يتعلق بالعمليات هي مستمرة، ونحن نتحدث عن منطقة سكنية ليست بالسهلة، منطقة يعني كما تلاحظونها مكتظة بالمنازل، وبالتالي العمليات معقدة سريعة ولكن في نفس الوقت ليست بالسهلة. على ما يبدو في الجهة الشرقية إن كنتم تلاحظون تحرك القوات الروسية بدأ يأتي ثماره بعد عمليات الضغط. فالجيش الروسي تقدم في هذه الجهة الشرقية، سيطر على الضاحية الشرقية. كان عمق التقدم 920 مترا بعرض 560 مترا. الوحدات الروسية بتقدمها في هذه المنطقة باتت اليوم تضع القوات الأوكرانية أمام موجة صعبة من العمليات داخل المنطقة السكنية هنا، ومنطقة غابات موجودة هنا. وهنا على مشارف المدينة تحاول القوات الروسية مواصلة الاقتحام، ومن هذه الجهة الجيش الروسي يسعى في عملياته كما تلاحظون إلى تقسيم ليمن على يبدو إلى قسمين. القسم الأول الموجود في هذا الاتجاه، والقسم الثاني الموجود، نحن نتحدث عن مستوى المدينة، فيما هناك قسم ثالث وهو موجود شمال المدينة. يعني المنطقة هنا يحاول الجيش الروسي عزلها، وإضافة لذلك الضغط أكثر فأكثر. العمليات اليوم مستمرة والمحاولات مستمرة، فسينجح الروس بذلك، هذا ما يجب انتظاره. على صعيد السيطرة الروسية على المدينة، تبلغ نسبة السيطرة الروسية على مدينة لمن حتى ساعات الصباح 20 من يونيو 28.91%. منذ 10 أيام كانت 20.6%. ولكن اللافت هنا في عملية مدينة لمن في معركتها أن هناك مساحة منطقة رمادية واسعة جدا، ويعود ذلك إلى التوغل الروسي السريع والكبير في المنطقة. على صعيد العمليات في اتجاه كراماتورسك، الجيش الروسي تمكن من السيطرة على إحدى البلدات في اتجاه مدينة كراماتورسك وسلافيانسك غربي القناة المائية. الوحدات الروسية، وحدات اللواء 88، هي نفسها بالتعاون مع 123 التي سيطرت على أولكسندريفكا، اليوم تسيطر على يوركيفكا. وقد فرض الجيش الروسي سيطرته على هذه المنطقة كما تلاحظونها. هذه المساحة باللون الزهري هي بعمق 1.5 كيلومتر وبعرض الكيلومتر على طول المنطقة هنا. العمليات مستمرة بشكل كبير. طبعا يوركيفكا هي قرية تمتد على طول الشارع الموجود في هذا الاتجاه، شارع واحد فقط. القوات الروسية يمكن أن تستخدمها كقاعدة ومنطلق عمليات. هي تقع على طول الطريق المؤدي إلى مدينة سلافيانسك كما تشاهدون، إضافة إلى ذلك على طول المنطقة المؤدية إلى مدينة كراماتورسك. حاليا المعركة قوية جدا بين وحدات الجيش الروسي والقوات الأوكرانية الموجودة في محيط ريو ألكسندريفكا، حيث تسعى هذه الوحدات إلى منع الجيش الروسي من التقدم باتجاه ميكولاييفكا.
طبعا العمليات الموجودة في هذه المنطقة يعني تعد أمرا في غاية الأهمية، خاصة وأنه لمن لا يعلم يعني هذه المنطقة الموجودة هنا هي على مرتفع، فيما المنطقة الموجودة هنا ستافيانسك هي في منخفض أكثر. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، ففي جبهة بوكروفسك الوحدات الروسية تقدمت أكثر باتجاه شيفشينكو، واليوم الجيش الروسي كما تلاحظون هو أقرب أيضا إلى شيفشينكو من الجهة الجنوبية الغربية. الروس تقدموا في هذه المنطقة، سيطروا على كامل هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي كان 910 أمتار بامتداد 1.67 كيلومتر. القوات الروسية تحركت في هذه المنطقة، واليوم الجيش الأوكراني الموجود في شيفشينكو ومحيطها الذي لديه تحصينات خنادق مضادة للدبابات على طول هذا الخط الأزرق كما تشاهدونه، يعني هنا يحاول الدفاع. فهل ستنجح القوات الروسية في الاختراق أم ستحاول استدراج الجيش الأوكراني إلى خارج شيفشينكو ليشن هجمات ليبعد الجيش الروسي؟ هذا ما يجب انتظاره. هناك أمر هام سأله كثير من الأصدقاء في القناة في التعليقات: كيف يثبت الجيش الروسي سيطرته في المساحات المفتوحة؟ مثلا هذه مساحات مفتوحة وليست منطقة سكنية. لاحظوا أحزمة الأشجار الموجودة في هذا الاتجاه. الجيش الروسي يعني والجيش الأوكراني كلاهما يستخدمان المنطقة هنا للتحرك عبرها نحو المناطق والبلدات، ولذلك المعركة ليست بالسهلة. لذلك هذا يتطلب استنزاف هام يعني واستخدام هام للموارد وبدقة، كي لا يحصل هناك استنزاف للحماية من المسيرات وغيرها من الأمور، وبالتالي تصبح عملية التقدم ليست بالسهلة. هذا ما يجعل الأمور صعبة جدا في هذه الحرب الحديثة. على صعيد العمليات الموجودة في اتجاه زابوروجي، ما زال لدينا تقدمات في اتجاه خاركيف. هنا في كوسيفيتزيف الجيش الروسي فرض سيطرته على هذه القرية، سيطر على النصف الجنوبي والمحيط. تقدمت القوات الأوكرانية لتسيطر على كامل هذه المساحة. عمق التقدم للجيش الأوكراني بلغ أكثر من 2.25 كيلومتر في هذا الاتجاه بعمق 1.65 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة، واليوم يعني دعوني أوضح الصورة بشكل كبير. لدينا ضغط أوكراني كبير جدا باتجاه النقاط التالية: راديسني، باتجاه دوبروبيليا، باتجاه بريلوكي هنا، وباتجاه ستارويوكرينكا وزاريزنيشني. ومن هذه المنطقة هنا القوات الأوكرانية تحاول الاختراق قدر الإمكان، الضغط على خطوط الإمداد للجيش الروسي التي تصل هليوبول وإلى كامل الجبهة الموجودة غربي هليوبول. أما على صعيد العمليات الروسية في جبهة خاركيف، فشمالا هنا في المنطقة هذا الوحدات الروسية غربي نهر أوسكيل يعني تواصل التقدم بواسطة مشارف بيترو إيفانيفكا وميتروف فانيفكا. الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري أمامكم. عمق التقدم بلغ 2.86 كيلومتر بهذا الاتجاه، وبعرض نحو 2.25 كيلومتر. الوحدات الروسية فرضت سيطرتها في هذه المنطقة وتضغط بشكل كبير على الجيش الأوكراني. إذا اليوم نحن أمام معركة في بيترو إيفانيفكا، الجيش الروسي يحاول دخولها من اتجاهين، من الجنوب والشمال، وأيضا باتجاه هذه القرية. لننتظر إلى أين ستؤول الأمور فيما يتعلق بهذا الشأن. فيما يتعلق ببقية المعارك يعني الأمور ما زالت على ما هي عليه دون أي تغيير في خريطة السيطرة، ولكن الاشتباكات قائمة. أحبائي، هذا كان كل شيء. أي جديد سأوفيكم به لاحقا. شكرا على وقتكم الثمين، على محبتكم. أتمنى دعمكم الكامل للقناة لتستمر وتنتشر في ظل هذه يعني كما تلاحظون الفيديوهات لا تصل للكثيرين. أتمنى دعمكم وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.